السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم بعد ما نقولوا باللي المدرب المطرود السابق، يعني وين حسب الاخبار وين راح، قيل راح الفيفا، قيل يعني بعد ما تاكد يعني هذا بان هذا الناس تاكدت باللي الناس هذو ماشي قضية تاع كان عندهم projet ولا ما كان لا projet لا والو. الناس اللي قاعدين يهضروا علينا، يكسروا علينا في الهضره، ما غادي يدير والو جماعه، ما التالي كاع ما غادي يدير والو، ما غادي يدير والو. خاطر علاه الناس وين هذا المدرب السابق المطرود وين يقدم شكوى لدى الفيفا ضد الجزائر. خاطر كاين اللي قال لك لا عنده قضية مع صادي، لا صادي راه في تشاد، صادي قاضب تشاد وقيلا، لا صادي قاضب تشاد، لا مدرب بيدي تما ماشي بيدي حقه، بيدي دراهم وصايك. même هذيك 6 شهور قال لك 2026 جويليا 2026 تكمل coupe du monde 21 جويليا، وهذيك من جويليا ل 21 ديسمبر ديك 6 شهور، وهذيك كي دايرة هذيك. مدرب لم يفرح الشعب الجزائري بعد 2019، مدرب لم يفرح الشعب الجزائري بعد 2019، شهر تاع 2019 في اوت وقيله ما عرفت في جويليا، واو لا جويليا برك، هذا مكان شهر 35 يوم، هذا مكان. موراها شتا درنا حنايا؟ مدرب اللي ما عندوش حق، ما عندوش الحق باش يدي دوك الدراهم كاع، مدرب الذي اهان الجزائر، اهان الجزائر، مدرب اهان الجزائر، هذا بنادم اهان الجزائر. يعني زوج ثلاثة تاع مهمات خرجنا خرجت البعير سي محمد. 2022 خرجنا خرجت البعير، 2024 خرجنا خرجت البعير و ايكامبي. حسبوا له شا جاب الجزائر، دا دراهم وشا جاب الجزائر. واحد قال لي لا، قال لي 2019 جبنا 4 ملايين دولار، كملوها بيناتهم، واحد دا 800 مليون راح غير فماك حواس، دا 800 مليون. اعلامي اللي قاعد، بعض الاعلاميين اللي خلاوه هنا des pare-chocs لهنا في القنوات، كان اللي دا 300، كان اللي دا 200، وكاين اعلامي اللي راح دا 400 مليون، اللي سافر دا 400 مليون. هذو هما. وين هذا المدرب؟ انا قلت لكم كيما كي شغل كذبه وطولت، مدرب هذا كذبه وطولت. مدرب اللي يتبلي مهاجم، يخلي واحد كيما بنزيه، واحد كيما ابراهيمي يروح يجيب لك gardien. هنا شا كان يدير؟ كان يقارع يخسر يحصل فيه بالشيخ، كان يقارع يخسر باش يحصل فيه بالشيخ. والله دروك انا يا رحم الشوابي مدرب يروح لك défenseur، تجيب défenseur واو لا، يروح لك attaquant تجيب attaquant، هذه اللي نعرفها. انت يروح لك attaquant تجيب gardien، يروح لك attaquant تجيب gardien، وناقص واحد عاطينك 27 عيط 26، ومن بعد قارع تخسر باش تقولنا باللي ضغوطات وعجباتك الناس خارجه تهدر وعجباتك. انت كي راك demander في الدراهم تفاني، قلنا ورينا قصامه، ورينا الملف الثقيل، ورينا الملف الثقيل. انا راني قارع الملف الثقيل، وراني قارع القصامه شتا غادي يهدر قدام اللجنة تاع الفيفا. انا قارع ذا الناس حنايا، هيا ورينا انت دروك انت هدرت. هذا المدرب الذي سافر قبل نهاية رمضان إلى باريس والتقى بعدد من الفرنسيين من مستشارين قانونيين للبحث تفاصيل قضيته مع الفاف استعداد لتقديم شكوى رسمية لدى الفيفا. المدرب يطلب بتعويضات 35 شهر وراتب تجاوز 7 ملايين يورو. يعني شحال الداي على بالك البقاء تاعو هو اللي انا نقول لك. اي انا هدرتها في وقتها، ما هدرتش اليوم. انا قلت لكم باللي هو تسبب في فقر الاتحادية الجزائريه، ادى قرابة 14 مليار، 14 مليون اورو. راك عرفتي 14، 5 سنين 14 مليون اورو، راكم شحال؟ 14 مليون اورو دا. ايا وي demander في 7 ملايين اورو، قال لك لا، من حقه يديها، قال لك من حقه يديها. خرجوا هذو كيما ذاك مسيلمة الكذاب. راه عندنا اي واللي تدوروا ولا راه عندنا كاع صوالحكم، حرزوا روحكم ياه، خاص نعرفوكم كي دايرين. donc غادي تتبعوا les commentaires، تبعوا الوجهة تاع الشعب ولا راهي تخرجوا تغنوا. كونوا رجال برك. قال لك لا، قال لك هو ضد اشكال، ضد صادي، اشكال ضد صادي. والله هذه mais واحد يبغي يعشيها لك، واحد يبغي يعشيها لك. هذه اختها تاع لا لا لا، ما شكاش الجزائر، لا شكا ضد صادي، على بالنا ضد صادي. صادي قاضب بتشاد، صادي سارة قاضب، صادي قاضب تشاد وقيل لا ليشان قلب تصاد واه ضد صادي. غادي نأمنوا ضد صادي واه. يروحوا يجيبوا الناس هذو، يروحوا يجيبوا لنا ناس هذو اللي داروا ذا العقد، اللي داروا ذا الخيانه، اللي داروا ذا الخيانه. خاطش علاه مدرب بدون اهداف، مرتين بدون اهداف، يروحوا يديروا اللي داروا هذه خيانة هذه. وزيد اللي عطاه 208 الف اورو، يا خويا فانيك خيانة هذه، فانيك تعتبر خيانة بعد الاقصاء. يعني وزادوه بعد الاقصاء وزادوا له عقد بعد الاقصاء وزادوا له عقد يا خويا، وعقد يعني وكل يعني كل حقوقه ومنا ومنا ومنا. يا خويا انا تعتبر خيانه، خاطش مدرب صاب خونه profita. انا نقول لكم تعتبر خيانه. الناس هذو اللي قبلوا له واللي داروا له ذا العقد واللي تساولوا معاه واللي سنياو له، يا خويا هما اللي يتحاسبوا من التالي كاع. خاطر لو كانوا ناس وطنيين حاكمين الاتحادية، ما كانوش يعني كانوا نزهاء. اخويا نخاف باش نسني هذه ال signature، نخاف. عندك deux coupes d'Afrique كانت عندنا تاع 2024 و 2025، ما نحطوهمش في العقد ونديروا له direct 2026 وحتى décembre 2026. خويا انا نعتبرها خيانه. هذيك 6 شهور تاع الزيادة هذيك بعد كاس العالم، يعني اللي تكمل في جويليا ويزيد يقعد العقد تاعو تال 2026، خويا تال 2000 تال 21 ديسمبر 2026، انا هذه نعتبرها خيانه. وان شاء الله بربي يعني ياه الناس لما يقارعوا غادي تشوفوا فضائح كبار. donc تكماساو تشوفوا الفضائح. الا صح راح للفيفا وراتها لنا الفيفا وراتها لنا، يا خويا غادي تلوم غير روحك. هذه هي، تلوم روحك، تلوم روحك ليش. انا نقول لكم غادي تلوم روحك ليش. الا صح، الا مشي دعايه، مازال ما بانتي، بصح الا روحت والله العظيم عقلوا عليها شاني نقول لكم، عقلوا عليها شاني نقول لكم برك. ما يغلطوكش هذوك اللي في الفيسبوك وفي اليوتيوب ومنا ومن، ما يغلطوكش. هذاك اللي حيصير ما يغلطكش، راني نقول لك والله ما هذوك ما يغلطوكش، فغادي تندم، نقولها لك اودي، والله غادي تندم على النهار اللي زدت فيه. انا لا عليك كنت حاسبها سهله، سهلة دوك تشوفها. ها والله العظيم لا غادي نقولها لك هذه باش يكون على بالك اودي، خاطش على بالك يغلطوك ناس واحد اخرين، غادي انت تندم، غادي انت تندم. غادي يغلطوك ولا غادي نامنوا بلي غادي تشكي غير contre الاخر، contre صادي، راك شاكي contre الجزائر اللي دارت لك اسمه. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. واللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله. صحيتو خوتي.